السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا الأطر المرجعية الخاصة بالامتحان الموحد الإقليمي للمستوى السادس ابتدائي لمادة اللغة الفرنسية. إذا الأطر المرجعية اللي صدرت مؤخرا اللي كتبين لنا شنو غادي يكون في الامتحان الموحد بالنسبة للمواد الأربع بالنسبة للسادس ابتدائي بطبيعة الحال. إذا بالنسبة للفرنسية غادي يكونوا 3 دومين اللي هما كيف العادة compréhension de l'écrit 37% ديال الأهمية، activité de langue غتكون 46% والبرودكسيون دو ليكري غتكون فيها 17%. إذا هادو هما 3 دومين اللي غادي يكونوا غنشوفوهم اون ديتاي اش غادي يكون في كل دومين باش يسهل علينا المراجعة ان شاء الله. دونك بالنسبة للكومبريهنسيون دو ليكري غادي يكون عندي واحد تكست ناراتيف ديسكريبتيف و اكسبليكاتيف من 90 حتى ل 100 كلمة. يعني خصني نعرف شنو هو لو تيتر، نعرف لي سو تيتر، لي باراغراف، لي ريفيرونس، يعني نعرف دو اي ليكستري، نعرف كيفاش نشوف لو نون دو لوتور ايتترا. يعني غالبا غادي يكون عندي واحد طابلو اللي غادي نشوف هاد لي زيليمون هادو غيطلب مني نستخرجهم. يعني خصني نكون عارف مزيان يعني ايدونتيفي هاد لي زيليمون هادو من الاول، يعني قبل ما نقرا لو تكست. من بعد غيطلبوا مني يعني نستخرج معلومات حول الشخصيات، العلاقه بيناتهم، لي زاكسيون، لي في، لو طون، لي ليو، لي اكسبرسيون انديكون لا ناراسيون ولا لا ديسكريبسيون. يعني مثلا الا كان تكست ديسكريبتيف ولا ناراتيف يقول لك استخرج لي شنو هي الحاجه اللي كتبين لك انه ديسكريبتيف ولا ناراتيف. شي حاجه يعني عندها علاقه بالكومبريهنسيون دو تكست، يعني واش فهمت انا لو تكست مزيان وفهمت السياق ديالو. يعني هاد لي تيب هادو خصني نعرفهم مزيان حيت يقدر يطلب مني انني نحدد لو تيب دو تكست ويعطيني اختيارات. دونك لو تكست غيكون ناراتيف، ديسكريبتيف و اكسبليكاتيف حسب الاطار المرجعي. لو تيم ديال التكست غادي يكون في فواياجي سوفونير، لونفيرونمون، سونتي اي مالادي. دونك هادو هما لي 3 تيم يعني اللي اقترح الاطار المرجعي، يعني هما اللي خصهم يكونوا، غيكون واحد منهم بطبيعه الحال فواياجي سوفونير، لونفيرونمون ولا سونتي اي مالادي. بالنسبه لي زاكتيفيتي ريفليكسيف سور لا لونغ غادي يكون ليكسيك غادي يكون فيه لي زونطونيم، يعني غيعطيني كلمات من لو تكست وغادي يطلب مني يعني نعطي لانطونيم يعني الكونترير ديالهم. identifier dans une liste donnée les mots appartenant au thème du texte. يعني غيكون مثلا لو تكست في لو فواياج ولا مثلا سونتي مالادي، غادي يطلب مني مثلا في واحد لا ليست، غيعطيوني ليست وغادي يطلبوا مني اش نستخرج الكلمات اللي عندهم علاقه بلو تيم دي تكست. يعني خصني داكشي اللي عنده علاقه بالليكسيك تيماتيك دا تيم دوني. pour le grammaire غادي تكون عندي يعطيوني فراز ديكلاراتيف وغادي يطلبوا مني نحولها لفراز انتروغاتيف. يعني كاين بزاف لي تكنيك، يعني نقدر نزيد غير بوين دانتيروغاسيون parfois on doit inverser le sujet ou bien utiliser une expression est-ce que bien comment etc. Donc reconnaître le groupe nominal sujet groupe verbal، يعني يطلب مني نحددهم groupe nominal sujet ولا groupe verbal في une phrase. غيطلب مني عاوتاني نعرف فونكسيون غراماتيكال ديال لادجيكتيف كاليفيكاتيف، يعني خصني نعرف لادجيكتيف كاليفيكاتيف نستخرجو في الجمله ونعرف واش اتريبي ولا ايبيتيت. خصني نعرف نفرق بين كومبليمون دوبجي ديريكت و كومبليمون دوبجي انديريكت و لي كومبليمون سيركونستانسيال سي سي ال سي سي تي و سي سي ام. يعني هادو خصني نعرف نيدونتيفيهم مزيان ونميز بيناتهم في اون فراز. و exprimer la cause à partir des phrases، يعني يعطوني فراز وخصني اللي بيناتهم ولا ندير l'expression de la cause parce que, car, comme ou puisque. pour le sous-domaine 3 conjugaison غادي يكون عندي les verbes ديال لي 3 جروب غيكونوا في البريزون، يعني غيكون عندي البريزون
غيكون عندي الفيتور كونديسيونيل بريزون باسي كومبوزي و لامبارفي. دونك هادو هما لي طون اللي غادي يكونوا عندي: بريزون، فيتور، كونديسيونيل بريزون، باسي كومبوزي et l'imparfait pour les trois groupes. يعني يعطيني الافعال اللي كاينين في les trois groupes. pour l'orthographe خصني نشوف لي مو انفاريابل، يعطيوني اون ليست ويطلب مني انني نحدد لي مو انفاريابل في هذيك لا ليست. انني ندير لاكور دو l'adjectif qualificatif avec le nom ou le prénom. يعني غيعطيني واحد لو نون برينون، يعطيني l'adjectif وغيطلب مني انني ندير لي لاكور. l'utilisation des homonymes et a son ce ou et la. دونك هادو غادي يطلبوا، هادو هما اللي غادي يكونوا، وغادي نقدر خصني انا نختار شنو هو اللي غادي يجي في لا فراز selon le sens. donc les homonymes, l'accord et les mots variables et les mots invariables. donc هادو هما اللي غادي يكونوا. pour la production de l'écrit غادي يكون عندي un texte de 3 ou 4 lignes عنده علاقة بلو تيم ديال لو تكست، يعني يكون l'environnement ولا santé maladie ولا souvenir voyage. وغادي يطلبوا مني نكملو، يعني يعطوني معي سواء يعطوني كلمات يطلبوا مني نكمل، يعني نحطهم في المكان المناسب. السؤال الثاني غادي يكون عندي انني مطالب انني ندير واحد لو تكست من 5 و 6 لين، يكون تكست ناراتيف ديسكريبتيف و اكسبليكاتيف عنده علاقه بلو تيم دو تكست. يعني هادو دو كيسيون غادي يكونوا في البرودكسيون. يعني الاول غيعطيني واحد لو تكست صغير باش خصني نكملوا بالكلمات اللي غادي يعطيوني، وغيطلبوا مني انني نكتب التكست، ندير لا برودكسيون ديال تكست ناراتيف و ديسكريبتيف و اكسبليكاتيف عنده علاقه بلو تيم. دونك هذا هو ايش غادي يكون في الامتحان ديال الفرنسي ان شاء الله. حد موفق للجميع. الا كان شي سؤال خليه في اسفل الفيديو ان شاء الله وغادي نجاوب يعني قدر الاستطاعه.